حياكم الله متابعينا. موسم 2020 تحدينا الصعاب ووصلنا لأفضل نقطة في شهر 9 بداية الموسم، والأغراض وصلت ما شاء الله تبارك الرحمن، وكل البيكرية ومحبين الخبيزي راح يحصلوا على أغراضهم إن شاء الله الموسم هذا بأفضل سعر وأفضل وأعلى جودة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الرحمن، لأن كل الشباب اللي طالبين أغراض راح يلقاوها إن شاء الله في كل فروعنا، دبي، شارجة، أبو ظبي. ما شاء الله الحين قريب نخلص الكونتينر ان شاء الله. عملائنا راح يستانسوا من البضاعه هذه، بضاعه صراحه ما شاء الله، لبس سيفتي واشياء جميله جدا. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا هذه اخر كرتونه في الكونتينر وخلصنا الحمد لله. ان شاء الله راح تتم بركضت ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه طبعا اخر بوكس زي ما شفتوا في الكونتينر وخلصنا، وان شاء الله راح يتم عمليه الباركود والتوزيع بالتساوي على كل الافرع، دبي، الشارقه، ابو ظبي، واحبابنا ومتابعينا في الكويت ايضا.